الله. مرحبا يا عالم، تشربوا متى؟ أنا اسمي ليان. من فترة كنت عم فكر أعمل قناة على اليوتيوب، بس من بين كل المواضيع اللي الواحد ممكن يحكي فيها على اليوتيوب صراحة ما كنت عرفانة عن شو بدي أحكي. مرحبا، وأنا جوزيف. أنا كنت حابب شارك الاهتمامات تبعيتي، حابب شارك الأفكار اللي بفكر فيها. كتير في مواضيع بحسها مثيرة للاهتمام، خرج الواحد يشاركها يناقشها ياخد ويعطي فيها. وكنت حابب يكون هذا الشيء كمان خارج دائرة المعارف اللي بعرفها، اللي عموما صرت أعرف أفكارهم، صاروا يعرفوا أفكاري. وكنت عم أحكي بهذا الموضوع مع ليان، وطلع لنا فكرة هاي القناة. اللاوي أو بلفظ آخر اللاوي هي كلمة بيستخدموها كتير باللهجة السلمونية. السلمونية يعني لهجة أهل سلمية، وهي مدينة بمحافظة حما بسوريا. وأكيد إذا كنت من سلمية رح تفهم عن أي كلمة عم نحكي. إذا بدنا نترجمها بنقدر نقول مثلا ديفاين بالإنجليزي، أو بالألماني هيرليش، بس مع هيك هالكلمتين ما بيعطوا معنى اللاوي. هلا أنا ماني من سلمية، وبدي أقول أنا كيف بستخدم هاي الكلمة أو أنا كيف بيوصلني معناتها. اللاوي بس نكون عم نوصف فيها حدا، بيكون قصدنا انه هذا الشخص كتير مريح وكتير محب، وبنفس الوقت مجنون نوعا ما. يعني فيك تنبسط معه بكل شيء. اما بس نكون عم نوصف فيها situation، بيكون قصدنا انه هذا السيتويشن تماما هو اللي بدنا اياه، وانه نحن بنحس حالنا ضمن هذا السيتويشن منتميين. أما أنا من سلمية لما بحكي عن كلمة اللهوي وبكون عم بحاول أوصف فيها شخص، بقصد إنه هذا الحدا كتير خارق، كتير عظيم، كتير مميز، وكتير حدا ممكن أنا أعتمد عليه عن جد. بس للأسف إذا بذكر وحدة بس من هدول الصفات أبدا ما بكون عم بعني اللهوي. أما إذا بدي أقول اللهوي بالنسبة لموقف أو situation يعني، فبكون عم بقصد إنه هذا الموقف كتير تمام وأنا كتير موافقة عليه، وإنه كتير جاي بمحله. هلا ديفاين يعني بتجي بمعنى مذهل، حتى يعني ممكن تكون بعيدة كتير عن فكرة اللاوي، لدرجة انه ممكن يستخدموها بكاندي كراش. ديفاين. وهالش بتجي بالألماني بمعنى ببساطة رائع، أو يعني ممكن بطريقة ما فاخر. البشر في كتير اختلافات بيناتهم، باللون، بالأعراق، بالدين، بالطوائف، وبكتير شغلات. بس أول شي بدك تعمله إذا بدك تسافر هو إنك تتعلم لغة هذا البلد اللي رايح عليه، أو شي من ثقافته على الأقل. لنفترض إنك سافرت أو تعاملت مع حدا أجنبي، رح تحس إنه لغتك الأصلية هي أحسن لغة لحتى أنت تعبر فيها. شي مرة سمعت حدا عم بيقول أنا ما فيني عن جد أعبر عن الشي اللي جواتي غير بلغتي الأصلية. مثلا إذا إجيت بدي أقول الله لحدا أجنبي، رح أصفن إنه شو الكلمة اللي لازم أقولها هلا. كمان أحيانا بتحس لغة ما كتير تقيلة، كتير مدري كيف العالم اللي عم يحكوها ما حسوا على حالي weird، فراح نحاول نحكي بهالدول. في على اليوتيوب قنوات كتير بتحكي عن هذا الموضوع. في ناس مثلا بتعمل مقارنة بين لغتين، بتجيب شخصين كل واحد بيحكي لغة، بيقعد كل واحد بجهة، وبيكون في بين هاللغتين كلمات مشتركة، يا أما لأنه هاللغتين بتنتمي لعائلة لغوية وحدة، يا أما لأسباب تاريخية صار في تأثيرات مشتركة على هاي اللغتين. بيجي واحد بيقول كلمة بلغته والتاني بده يحزر شو معناتها هاي الكلمة، أو مثلا بيعدوا للثلاثة وبيقولوا كلمة مع بعضهم بيقوم بتطلع نفسها. هلا بس يبلشوا يحكوا جمل، ببلشوا يلاحظوا انه هاي اللغتين ما بيقدروا يفهموا فيها على بعضهم، يعني بصير واحد يقول جملة التاني ما يفهمها، لانه تركيب الجملة مختلف بين اللغة واللغة التانية. في ناس تشتغل شوي بشكل بروفيشنال اكتر، بتجيب لغة بتحللها، بتشوف وين مناطق انتشارها، ليش انتشرت بهالمناطق، شو عائلتها اللغوية، شو اللغات القريبة منها، شو نسبة الكلمات فيها اللي مستعيرتها من اللغة الفلانية، وشو نسبة الكلمات فيها اللي متأثرة باللغة الفلانية، وشو الأسباب التاريخية لهذا الموضوع. بعدين بصير يحكي عن تركيب الجملة، ترتيب الجمل، تركيب الأفعال، تصريف الأفعال، شو الشيء المميز والمختلف عن اللغات المألوفة أو اللي بنعرفها بهي اللغة، وبصير يحكي ملاحظات عن هذا الموضوع. في ناس بتشتغل شوي بشكل مختلف، بتجيب مثلا ظاهرة لغوية أو ثقافية بتكون هيك غريبة شوي أو مميزة، وبتطرح تساؤل بأول الفيديو، بعدين بترجع لأوائل ظهور هاي الظاهرة وبتصير تحكي عنها خطوة خطوة.
بعدين كل شوي بيرجع بذكرنا بالتساؤل تبع الفيديو. بعدين بس يوصل لمرحلة معينة بتكون الأمور ارتبطت مع بعضها بشكل ممتع، بشكل بشد، وآخر شيء نكتشف شو الإجابة على التساؤل اللي انطرح. أحيانا في أشخاص بتطرح الموضوع بشكل مباشر أكثر، مثلا بتقول مرحبا أنا اليوم بدي أحكي عن كذا كذا لأنه كذا كذا، ممكن تقلنا شو الشيء اللي صار معها بحياتها مثلا اللي خلاها تفكر تحكي عن هذا الموضوع. بتصير بعدين تعطي يا أما أمثلة يا أما تفصيلات أكثر لهذا الموضوع، فبتصير تقول مثلا واحد كذا مثال، وبتصير تعمل مقاطع تمثيل صغيرة أو شيء مهضوم يعني لحتى يشرح المثال. ممكن تدخل حياتها الشخصية بالموضوع، ممكن تدخل أفكارها أو وجهة نظرها الشخصي، وهيك بيصيروا أكثر قريبين للقلب، بيصيروا أكثر حقيقيين، ناس طبيعيين يعني عم يحكوا مع الكاميرا أو حتى عم يحكوا مع الناس، يعني مو بس انه ولا واحد حافظ نص وعم يقوله قدام الكاميرا. في كمان عدة اشكال لطرح المواضيع اللغوية والثقافية خلينا نقول بشكل عام، وبالديسكريبشن تحت بالوصف تبع الفيديو رح نعطيكم روابط امثلة عن القنوات اللي حكينا عنها. ما بنعرف رح نشوف وين بتروح القناة، بس بشكل اساسي رح نحاول نحكي عن الثقافات واللغات، ونحاول نحس بشعور الشعوب قدر الإمكان، يعني نحاول نحس هن كيف بيفهموا ظواهرهم الحضارية، كيف بيفهموا ظواهرهم اللغوية، مو بس كمراقب خارجي. يعني رح نحاول نجاوب على أسئلة مثل كيف الأجنبي بيسمع لغتي؟ كيف بيشوفها؟ كيف بيحسها؟ ليش أنا بحس اللغة التانية غريبة؟ وهل ممكن يجي يوم وبصير أحكي اللغة التانية كأنها لغتي الأم، صير أعبر فيها وأحكي فيها عن كل شي جواتي هيك برياحة؟ كاسة المتة، كيف في عالم ما بتعرفها أصلا ولا بتشربها؟ نحن متعودين عليها وبنشربها كل يوم، قولك رح يحبوها إذا شربناهن إياها؟ صراحة سؤال صعب. الفيديوهات غالبا رح يكون فيها سبتايتلز عربي فصحى وإنجليزي وألماني، ما عليكم غير أنه تفعلوها، وأكيد أكيد بنرحب بكل الملاحظات والمشاركات. مشان اليوم هذا بكفي، وشكرا للي كمل الفيديو للأخير، ومنشوفكن بالفيديو الجاي. ولا هن بيشوفونا؟